السلام عليكم، أما بعد، معكم شاب جديد من قلب المنطقة تحدث. اسمعوا معنا اليوم أول ألبوم من إصدارات بلاتنوم بعنوان سندباد. أشعل نيران الحرب بوجه خوة العدو، ولا تمت قبل أن تكون ندا، وكل هذا الحكي باشر وداشر ومجعن قبل ما تكون متهاجر. شارع رام الله القدس، تحية القدر والغدرين، بين ابن القدس وابن الرام في الجدار، وناكل خرا قبل ما ناكل مال حرام. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صامتون كالجبل في وجه الكسارة، كالبواب في وجه العمارة. صوتنا ضوضاء زي حفلة في نص الليل، عملية في البيت في الأقصى عمي، حتى لو بكفر أصل تدين، جيب جيش فوت على الحارة بتغلب، مقنابل الصوت بالتخت بتقلب، أنا شاب متكتك أصلي مرتب. صوتنا ضوضاء زي حفلة في نص الليل، عملية في البيت في الأقصى عمي، حتى لو بكفر أصل تدين، جيب جيش فوت على الحارة بتغلب، مقنابل الصوت بالتخت بتقلب، أنا شاب متكتك أصلي مرتب. ببلاط ببلاطة نعبي السما طلاق تنسيق، تدخل على كفر عقاب، بدك جيش تفوت على مخيم، نحكيش أسماء إذا حدا طلب، بدك جيش تسيطر، هليكوبتر وضعك دهور، نحكيش أسماء هالعمي بنتك إذا حدا فيكو صور، حدا شاف حدا صاف من الواقف ما بتدور، لا أنا فعلا جامعة ولا عمري كنت بسمنار، دار في جدار أمك بستنى شوي، لازم نروح بلش يطلع ضايع، بطفي إيدي حط سلاحك، شمر طلق كبير وذراعك، عناي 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 قواف قواف وقواف قشنون طبقة طلقة الرعب، أطلق نكلك شدادة بتمسخر وك نكلك شدادة بتعلق واك، واف قشنون طبقة طلقة الحب طلقة الصدقة طلقة الملكة طلع ملك. نحفر في الأرض أرض أرض، نطلع زي جن جن جن، تليفوني بضل ضل ضل. عدي ألو، لازم ترجع على القدس، يلا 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 لازم ترجع على القدس هلا. ايش في؟ ايش في؟ استعمل كل طريقك مستعجل، نكد انا ولا حبستحمل، اذا حاسس حالي حتأخر مش بلغي ببأجل، كل حدا حولي مستنفر لو كل مدى حولي بسترسل، مش بزعل بتبخر بالمنزل عالمواقف مش عالموقف، قاعد تتخرف طب ايش بتخرف؟ على عمي بلاطش ما بناقش، انا لو حتمزعل ما براطش، وقت الجد غازي بيتناطر بالهوا ما بهمش عضلات الشم، لو اسعار او بس متمزعر شكلك بس منظر او جد متمرد، عبلاطة هلاطة ما بدهاش شوف، انا لو مستقصد بلاقيك في الشارع عمراحل، اسمك بمدمر سمعة كل واحد متكبر. اقشفتي عاد اليكم مجدي، كل شي بقوله عشتي، نجيك حتى لو عم تشتي، وقت لو تعبان ببعت ابن اختي حيكفي ويوفيك، وبكل شي احتاجه يلبيك، وكل شي انا عندنا بعطيك لو تحتاج. اقشفتي عاد اليكم مجدي، كل شي بقوله عشتي، نجيك حتى لو عم تشتي، وقت لو تعبان ببعت ابن اختي حيكفي ويوفيك، وبكل شي احتاجه يلبيك، وكل. تقولش انا عندي، انا بعطيك لو تحتاج او بتريد. حماد، حماد، يلا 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 هيني جاي. روح مع احمد الثاني، مع احمد صغير سريع. السلام عليكم، أما بعد معكم شاب جديد من قلب المنطقة تحدث. اسمعوا معنا اليوم أول ألبوم من إصدارات بلاتنوم بعنوان سندباد. أشعل نيران الحرب بوجه خوة العدو، ولا تمت قبل أن تكون ندا، وكل هذا الحكي باشر وداشر وموجع قبل ما تكون متهاجر. شارع رام الله القدس، تحية القدر والغدرين، بين ابن القدس وابن الرام في جدار، وناكل خرا قبل ما ناكل مال حرام. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صامتون كالجبل في وجه الكسارة، كالبواب في وجه العمارة، ولا تمت قبل أن تكون ندا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استمعوا واستمتعوا ولا تملوا ولا تكلوا.